مساء النور الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. لقيتونا ماشيين لعند الجزار باش غادي نجيب المقضيه ديال الشهر، وهكا كنتهنى. ما كنبقاش كل مره ماشيه حتى بقات شي حاجه خصني قليله كنمشي نجيبها هكا من الحد لحد اولا كل 15 يوم. ومن بعد الجزار غادي نمشي للميركادونا وغادي نمشي لليدل، على حسب كل بلاصه اللي فيها رخيصه كناخذ منها الحاجات اللي رخاصين. يلا خليكم معنا باش تشوفوا شنو غادي نجيب. المهم هذه البلاصه اللي ساكنه فيها، هانتوما شوفوا معايا مزوقين هادشي شويه على حساب راس العام. هذا هو الجزار اللي كنتسخر من عنده. هي الجزاره وفي نفس الوقت عنده حتى الخضره والفروته وداكشي. كنديو من عنده الحاجه اللي كنحتاج. ما نقدرش نصور من داخل حيت السيد ملتزم ما كيبغيش يتصور. المهم غنوصل للدار غادي نوريكم شنو شريت. خليكم معايا. المهم الغزالات ديالي، هذه هي السخره اللي جبت بومس وهاواي. نتوما عارفين ان ما كايناش غير في المغرب، كيجيبوهم غير الجزار. جبت هذا العصير، هذا كاين حتى في الميركادونا، غير بغيتو سبتو تما ساهل جبتو. جبت اللبن، جبت من عنده الخيار، جبت الخيار، جبت الفلفله، جبت البصله، جبت التفاح، جبت الخس، جبت رايبي جميله، وهاد مرتديله حاره، جبت البرغر، الزبيب، السكسو، هنايا جبت اللبس، جبت واحد جوج لافوكات العصير، واحد المانغو، مطيشه، جبت هذا الشلاضه، وضحكت تما جبت هذه، جبت واحد جوج دبنجانات، جبت البنان، معروفه هذه ما شريتهاش، عطيتها لنا الجزار زاد علي ديال المغرب. الليمون، جبت مطيشه الحريره، الكرافس، مطيشه اخرى هذه الشلاضه، القزبور، المعدنوس غير شويه جبنه، كاش معدنوس، الحمص الحريره، والنعناع.
النعناع والربيع دائما كنشريهم في وسط السيمانه حيت ما كيقدوش. وجبنا يا سيدي دابا غادي ندوزو اللحم واش عاد خصنا نقسمو. المهم معاها الطيحان. هنايا طيحان رخيص، كتجيب طيحان قد هكا ماشي حتى 20 درهم. جبت الكفته، هادو الفخيطات ديال الدجاج، هادو فيليتيز ديال الدجاج، هادي الدجاجه للطياب، هنا شوفوا شنو هادي الكبده ديال البقري هي رخيصه. هادي الكبده ديال الدجاج، وهذه اللحم الطياب، وهادو الفيليتيز ديال اللحم. المهم هذه هي السخره ديالنا مع الجزار، ها هي معايا. كنجيب كلشي في خطره وكنقسم كل شويه بوحديتو وكنديرهم في الفريغو وكنتهنى الشهر كامل. حتى تقادت شي حاجه هكا خفيفه كنقول غير الراجل ديالي جيبها في يدك وصافي. يعني في بعد 15 يوم ولا بعض المرات ما كنجيبش قليل. الاغلبيه ملي كنمشيو نجيبو الخبز كنجيبو مع هذاك الشيء اللي بقى هكا قليل. ودابا غادي نخرج باش نمشي للميركادونا. مقسم هذا الشيء نديرو في الثلاجه وغادي نمشي للميركادونا ونمشي لليدل باش نجيب داكشي اخر اللي باقي لي. المهم واحد كيضرب تمره نهار واحد ومن بعد كيبقى مرتاح. وشوف هي تما الزلات ديالي جبتكم معايا لهاد سينترو كوميرسيال غير صغيور فيه ليدل وفيه ميركادونا. غادي ندخل ليدل ناخذ داكشي اللي رخيص حيتاش كاينه بزاف د الحاجات رخاصين في ليدل وكاينه حاجات اخرين رخاصين في ميركادونا، كاينه اخرين اللي في الكامبو. الا بقيتي خصك تدور تعرف الاثمنه وتدور على اي حاجه رخيصه من اي بلاصه تاخذها. دابا غادي ندخلوا ليدل غادي ناخذ ديك الحاجات اللي خصني طبعا اللي ناقصين ثمن ومن بعد غادي نمشي للميركادونا نكمل. هاد سينترو كوميرسيال باش كيعجبني جا كلشي حدا بعضياتو قريب كتباركي لتحت وتطلع. هذه هي السفرة ديالنا. بقى عاوتاني نمشي للميركادونا نكمل داكشي اللي بقى خصني ونمشي دابا نكمل السفرة ديالنا اللي بقى خصني للميركادونا. ندير عصير
كوفي هذه 10. شنو خاصك وحده ولا جوج؟ عادي تاخذ هذيك ديال الليمون. الناس الريجيم دابا. نو نو احنا سالينا خدينا السفره ديالنا كامله ودابا غادي نمشيو للدار وغنتوما معايا. السلام الغزالات ديالي، انا رجعت معاكم. لقيتونا ان شاء الله جينا من ميركادونا وليدل، جبت كاع الحاجات اللي خصني. كنظن يقادوني الشهر كامل، لا بقات شي حاجه قليله بزاف مثلا الحاجه اللي كتخسر ولا اللي كتستعمل يوميا نقدروا نجيبوها مره في السيمانه اولا مره في 15 يوم. المهم هذا الفيديو ماشي على اساس ان شني جبت للدار ولا شني شريت ولا، لان كل واحد كيشري اللي بغا وكل واحد كيشري على قدر المستطاع ديالو، وكاين ناس كتشري بزاف كاين ناس كتشري شويه، كل واحد على حسب الخلطه ديالو. هذا الفيديو غير باش تقدر توفر فيه المصروف ديالك ديال الشهر، باش ملي كتاخذ الخلاص ديالك كتعرف فين كيف تمشيه وفين كتمشيه. الا خديتي مثلا السخره كامله وفرتي كلشي للدار ديالك كتعرف شنو باقي لك، شنو اللي غيقدك، شنو اللي ما غاديش يقدك. ملي كنبقى نجيب كل مره حاجه ماشي كتخسر اكثر من السخره ديال الشهر وما كدير والو. اول حاجه اللي خديتها البنات، خديت هاد دانون، هذا فيه طريفات ديال الشوكولات، خديت فلان. خديت هاد دانون هذا فيه فروتوسيكوس، وهذا فيه القرقع والزرع. خديت هاد ناتيا ديال فانيليا. خديت مايونيسا، هذه على حسب الشلاضه وهذه على حسب الماكله. خديت كيتشوب، خديت هاد الطوماطي، خديت كافي، هذه ديال الماكينه ديال التصار وهذه كتعجبو عادل. خديت نيسكافي، هذه ديسكافينادو ما فيهاش كافيينه بزاف، فيهاش كافيينه نهائيا. خديت هاد كولا دي كابايو كتشربها مور الماكله كتهضم. خديت ليبتون، خديت الحليب، خديت الزيت. هذا كناخذ غير يترو حيت كنحتاجو غير القلي ديال الفريت ولا القلي شي حاجه، اغلبيه انا كنطيب غير بالزيت بلديه. خديت العصير، خديت هذا ديال الشوكولات كيعجبني نفطر به. خديت هاد عصيرات صغيورين. خديت هاد كيسو البيتزا. خديت هاد الطوماطي هادي. خديت هادي ديال الشوكولات مره كنفطر بها. خديت هاد كيسو هذا، وهذا اللايت هذا النورمال، والزبده، كوفيتير ديال الفريسه، الفرماج ديال الساندويتش. خديت اتون، هذا كيتقام رخيص الا خديتي باكيت كامله. خديت الجلبانه ديال الشلاضه باش كتفتح غير وحده كتبقى مزيانه. خديت هاد الكاليتات هادو كنصاوبهم مع الشوكولات، كنصاوب فيهم واحد اللعيبه. خديت هاد كرواسه، خديت هادو كنعمرهم بفروته. خديت هادو مادلين كرواسه هادو على حساب مره الفطور وصافي. خديت هاد خبيزات هادو ديال الساندويتش، هاد كيكاس، هاد كيكه مزيونه. خديت هاد الخبيزات كنصاوبو بهم الهامبرغيسه، كرواسه. هاد الشوكولات هذا
كيكاس هو كنشوف فيه شوكولات بياض وشوكولات كحل. خديت هاد الكيكه هادي، خديت هاد القراع هادي ما لقيتهاش في عند الجزار، خديتها من تما وجعده في ميركادونا رخيصه اكثر من الجزار، في عند الجزار بالعكس، عند الجزار رخيصه اكثر من ميركادونا. وخديت هاد الكايطات هادو لقيت فيهم بروموسيون. خديت هادو بعض المرات كنكونوا خارجين ولا ما كندركش نطيب ولا كنجي كنعمل غير هادو في الفران غير 10 دقائق كيكونوا واجدين. خديت هاد البانا ديال التهمه ديال التون، حتى هما دغيا كيوجدوا في الفران 4 ديال الدقائق ولا تقليهم في الزيت ولا. خديت هاد الخبيزات هادو ديال الساندويتش، وخديت هذه العجينه ديال البيتزا. عندهم بيتزا كتباع واجده كتجي بتسيله غير طيبه، بصح ما كتعجبنيش، كيعجبني نعدلها بيدي. وخديت هاد العجينه ديال هادو تعمرهم بالخضره ولا بفروته باش ما بغيتي، كتجي مزيونه. خديت الليمون الحامض، الثومه. هاد القراع هادي السكسو ما لقيتهاش عند الجزار، زدت شويه ديال البصله. وشنو اخر خديت هادو الشلاده. خديت هاد الجلبانه هادي مقشره دغيا كطيب 10 دقائق كتكون واجده. خديت فيليتي ديال الحوت. خديت لوبيا خضراء. خديت هادو عاوتاني كنخليهم كيجيوني ساهلين. خديت كتافريت. خديت هادو وخديت هاد الخبيزات هادو كيجيو بالسانوز والزرجلال، وهادو خبيزات عاديين. والخبز اصلا كل مره كنجيبو هادو على حسب اللي كندير في الفريغو الا تزيرت ولا شي نهار ما جبت حتى شي. المهم الحبيبات ديالي كانت هذه هي المقضيه ديال الشهر ديالنا هكا باش كنرتاح، ما كنبقاش كل مره ماشيه ماجيه ماشيه ماجا. اللي لقيتها اللي بغيتها كنلقاها عندي في الدار، ونيت كنعرف شحال صرفت كل شهر. خليتكم في امان الله. الفيديو المجي ان شاء الله، وكنتمنى نلقاكم كلكم بخير وعلى خير. وما تنساوش تعملوا لي لايك وتدعموني. شويه السباكيتي هذه وهادو حتى كتعجبني كنطيبها بزاف. هادو ديك بابيل ديال الثلاجه بالالومنيوم والسلوفان. الذرع مكروني، وهذه مكروني ديال الشلاضه بكونايس، وهذه حتى هي ديال الشلاضه. هذه الشعريه الصينيه والطحين، وهذا الطحين كنقلي به الدجاج ولا الحوت وهادو البنات هما المواد اللي كنظفوا بها. هذا اريال كنستعملو غير الا كانت شي حاجه مصبوغه بزاف. هذا صابون فيه الريحه وفيه كل شيء. هذا ديال البيبي ارتيطب. هذا ديال الحوايج البويض بحال صابون ديال الكاف غزال. هذا سوابي سانتي. وكنجيب النخيه، كنجيب هادو ديال اللبخيه ديال الغساله ديال القشوح. وهذا الماء ديال السنان ديال الشلال كولغات. وهذا خيل دوش فيه واحد الريحه غزاله والثمن ديالو زويون. المهم البنات وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. كنتمنى من اللي باقي ما اشتركش يشترك في القناه ديالي وتدعموني باللايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. وكنتمنى نشوفكم كلكم بخير وعلى خير، وكلكم تكونوا مزيانين. في امان الله.